هشام، بس هيك بدي اعلمك شو معنات الواحد انه ينتصر. اوكي، خاصة انه تكون راسه مرفوع. يعني تخيل انت كل اللي عددتهم وبعدهم الجماعة بجنوب لبنان ثابتين وما عم بيخلوهم يفوتوا، اذا فاتوا بيتدعوسوا وبيطلعوا، وعلى شمال هوليك ما رجعوا. هيدا منه انتصار. طيب عم تحكي بالبيوت والهيدا كله بيتعوض يا قلبي، كله الحجر بيتعوض، بس الكرامة ما بتتعوض. الكرامة اللي عندك انت فكرة كرامتك بهونيك موضوع. anyway. كيلي خارة وسدي بوزيك، انتي وحدي شرموطة، ناقصنا وحدي شليكاية متلك تتفلسف. كلنا شفنا يا جماعة انه هشام حداد كان ماخد موقف ضد اللي سواه حزب الله بلبنان، انه جر لبنان لحرب، راح فتح جبهة اسناد لغزة وسوى حرب على لبنان. كلكم عم بتشوفوا الاخبار، بس في ناس مو عاجبها الكلام جماعة، تحس بالشيطان، مثل هاي الشيطاني اللي شايفينها على خلقة هاي الشيطاني، هاي اوعكم تفكروها بني آدمي هاي. ولك حيوانة يا بهيمة، ولك يا غبية يا مسطولة، عم تواسي حالك ولا عم تضحكي على حالك ولا شو عم تساوي؟ ولك إسرائيل دمرت لبنان يا بهيمة يا حيوانة يا غبية. ولك كله راح، لبنان خربان وعقلك خربان وعقل الحزب كله خربان. لك انتوا شو انتوا اغبياء؟ ما عم بفهم. وبعدين لبنان مو حكر عليكي، لبنان لكل اللبنانيين. انتي اخرتك بتاخدي صاروخ بطيزك بيطلع من راسك او من قصك بيطلع من راسك، رحلة شرموطة.